اخوتنا اخوة الايمان والاسلام، يقول القائل: شارب الخمر يفيك من سكرته، وعاشق آل الشحات يعيش العمر سكرانه. مع بلبل وقروان الوطن العربي والقارئ الذي استطاع ان يلعب بلسانه داخل فمه بكل المقامات الموسيقية، وهذا ليس من فراغ، وانما من مدرسة اسسها شيخ قراء العالم العربي فضيلة مولانا الشيخ الشحات محمد انور. ونحن هنا اليوم مع عزيز قراء مصر والفتى الذهبي لجمهورية مصر العربية وقارئ العالم الاول فضيلة القارئ الشيخ محمود الشحات محمد انور. تفضل مشكورا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين. لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن. وإن كنت من قبله
من الغافلين. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا. إن الشيطان للإنسان عدو مبين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين.
الله يكرمك. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن. وإن كنت من قبله لمن الغافلين. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا. إن الشيطان للإنسان عدو مبين. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11
قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق إن ربك عليم حكيم لقد كان في يوسف وإخوته إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا ضلال مبين
لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين. إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين. اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين. آمين يا رب. قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين. قالوا أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون. قالوا يا أبانا
ما لك لا تأمنا على يوسف. قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون. أرسله معنا غدا، أرسله معنا غدا. قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون. أرسله معنا غدا يرتع ويلعب. أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون. قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف
قال إني ليحزنني أن تذهبوا بي وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون. قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون. فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابة الجب وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا. وهم لا يشعرون. وجاءوا أباهم عشاء يبكون. وجاءوا أباهم عشاء يبكون. وجاءوا أباهم عشاء يبكون. قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا. وتركنا يوسف عند
متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين. وجاءوا أباهم نستبق وتركنا يوسف وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين. وجاءوا على قميصه بدم كذب قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل فصبر جميل فصبر جميل. أنفسكم أمرا
فصبر جميل فصبر جميل فصبر فصبر جميل فصبر جميل فصبر جميل فصبر جميل فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون إنا كل شيء خلقناه بقدر وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر حبيبي يا مولانا حبيبي كم شخص شايف عماله تجري ليه؟ ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر وكل شيء فعلوه في الزبر وكل صغير وكبير مستطر إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك
بسم الله الرحمن الرحيم إنا كل شيء خلقناه بقدر وما أمرنا إلا واحدة إنا كل شيء خلقناه بقدر وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر وكل شيء فعلوه في الزبر وكل صغير وكبير مستطر إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم علم القرآن خلق الإنسان إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق
علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر في مقعد صدق عند مليك مقتدر بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان والله اذكر الله. أنت أوتيت جوامع النغم، صفوة القراء يا شيخ محمود. الله الله أكبر. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة
فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والسماء فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ
بينهما برزخ لا يبغيان رب المشرقين ورب المغربين رب المشرقين ورب المغربين رب المشرقين ورب المغربين فبأي تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ بينهما برزخ لا يبغيان رب المشرقين ورب المغربين رب المشرقين ورب رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين
بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان وشوشه بس فيها طرب، وشوشه بس فيها طرب يا اخي. كل من عليها فان مالكش كلام هنا. وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام لا
والله أكبر ولله الحمد. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش. لإيلاف قريش إيلافهم. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة فليعبدوا رب هذا البيت. فليعبدوا رب هذا البيت. صدق الله العظيم. الفاتحة.